انت وليدك سعل غير شويه، جاتو شويه خنقه هكذا، مرض باين بلي حكمته لاغريب ولا، ورحتي عند الطبيب وعطاولو البخاخه ولا داروا له البومبا، يجروا البومبا. الا راكي خايفه من البومبا هذه تبعي هذا الفيديو دوك تفهمي. البومبا مديوره باش تعالج مشكل ظرفي اللي هو السعال الناجم عن ضيق في التفرعات تاع القصيبات الهوائيه، القصيبات الهوائيه المتوسطه اللي جايين داخل الرئه. ركزوا معايا مليح. هو لو كان ما يديرش البومبا هذيك ما يصرى له والو. نقطة مهمة لازم ننبه عليها قبل ما نكمل الفيديو، نسيتها، هي أنه لما ما يديرش في حالات نادرة تقدر تروح الأزمة ترابو حادة ويضيق فيه التنفس بزاف، خاصة عند الدراري صغار، ويقدر يموت بعيد الشر. نقدر نكمل الفيديو دوكا. بصح مع الوقت يقدر يصرى له مشكل في تنفس كبير وراح تكون انت المسؤوله عليه. دوكا علاش رانا نقولوا حنا بلي ما توالفش؟ لانه هو دايرها ولا ماشي دايرها، السعله كاينه ولا كانت حاجه مزمنه راح تبقى تروح وتجي. ماشي معناتها انسان يقولوا له عندك ربو معناتها العم مخنوق، لا، معناتها مره تجيه ازمات تاع ربو. الهدف من البخاخات اللي ندوهم هو انه نقصوا الازمات تاع الربو ماكسيموم، وفي نفس الوقت كي تجيه الازمه تاع ربو ما تجيش ازمه حاده. ولكن الناس تحسها بلي راه والف هذيك البومبا لانه لما يبداها يريح. دوكا نعطيكم مثال صغير باش تفهموني. كاين ناس اللي ما يشوفوش مليح بصح حياتهم كامله جامي شافوا الطبيب تاع العينين وما يفيقوش بلي هما ما يشوفوش مليح، ومن بعد كي يولي راسو يوجع بزاف وطول راسو هو يوجع يروح للطبيب تاع العينين يدير نواظر، غير يلبس هذوك النواظر يفيق باللي ما كانش يشوف مليح بصح ماشي فايق، خاطر هذيك هي الدنيا اللي موالف بها هكذا. نفس الشيء بالنسبه للناس اللي يسعلوا على العام، عام كومبلي هو معذب ويسعل وما يديش البوبا باش ما يولفهاش، يولف السعل خير.